سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم انا متحمسة حيتاش غندير معكم unboxing ولا المهم. وقبل ما نشارك معكم اشنو شريت، abonner و partager باش انا يطلع لي ال compte وتبارطاجي مع صحاباتك. الشنطن غنبارطاجي معكم وغنوريكم اشنو شريت في Action. Action هو واحد ال magasin اللي كنحماق عليه بزاف، وليت مبليه. كنمشي تقريبا مرة ولا مرة في السيمانة على الاقل. فلوسي مشاو كلهم في اكسيون. المهم كنتمنى ماما ما تشوفش هذا الفيديو. شوفوا بعدا، شوفوا ال sac، غير ال sac فيه الاناتيك وداكشي شحال زوين. شريت شي حوايج للدار اللي كنستعملهم في ال ménage وشي لعيبات للعنايه وداكشي. المهم وكنشري منه الحوايج اللي مثلا بيجاما، بعض المرات كيديروا شي بيجامات زوينين والله ورخاصين. لكم بهذا، هذا هو باش كنغسل الارض. عرفتي ريحته واعرة، مخلط فيه الخزامه وفيه الورد. فيه 2 إترو، لا شحال فيه؟ oui، فيه 2 إترو. راه ما تشفي وتسيقي، واخا حنا عندنا ما نقدروش نسيقو، غير تشفاف. تطلع ليا تشفاف راسي، مكرهتش نسيق، نضربها بشي تسيقه ونجلس نحك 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 نحك، كي ما عندناش صروبه للاسف. هذا سبراي ديال سبراي، المهم سبراي ولا سبراي ديال الكوزينة، تا هو ريحته واعرة. المهم انا راه I'm just a girl in the world. المهم داكشي كلشي rose. خديت هادي باش تنيطوي بها ال pare-brise، فيها هاد اللعيبة كل عمرت. ويلي ويلي ويلي، كي غادي ندير؟ هذا الزوج الكريم اللي مشى هزها وعمرها باش يجربها وما قال لي والو. bon فزكت كامل، كلي فزكت، فزكت كلها. المهم ما عليناش، غادي نكمل لكم. خديت هذا ديال الحوايج، كدير قطيرات صغيورين في الماكينة، واعر، فيه واحد الريحة. عرفتي شحال كتبقى في الحوايج؟ كتبقى مده. ها هو. خديت هاد السبري تا هو ديال الطوموبيل، ريحته واعرة، فيه ريحه النقا، واحد الريحة زوينة وبنينه. هذا مقشر ديال les lèvres، ديال الشنايف، ما غاديش نحلو حيت غنجربو في la vidéo في انستغرام. غنخليكم الانستغرام ديالي. هادو الشفار هما نيت اللي مركبة دابا، كيبانو زوينين glamour واعرين. خديت هاد الماسك ديال الرجلين، تيرجع رجيلات راه تيبانو وكيقشرهم. كديريهم من بعد شي سيمانه ولا قل وقيله كيبقى كتبان لك هذيك la peau morte كتحيد. خديت هاد الباندات هادو اللي شفت كلشي كيهضر عليهم، شفتوهم كتلصقيهم فوق السنان وزعما كيبيضوا. هما حتى نجربهم معاكم شي reels ولا نحطهم في انستغرام حتى هما. وخديت كولون، داكشي اللي قلت لكم كان اكسيون، كناخذ غير هداك الشيء باش اللي كنستعمل في الدار ولا non عرفتش كيبين ولا لا. si je crois كيبين شوية، تيبين، راه هي ديال الدار ايوا صافي. خديت هاد السروال، هاد البيجامه، زوين تو كيبين غير ديال الدار اصلا. شفتوه؟ خديت هاد les lingettes هادو فيهم ريحه ديال الحامض واعرين، كيحيدو الدسم والدنيا، كيحيدو la graisse من الكوزينة. بغيت نقي الطوموبيل تا هما كنستعملوهم، وفي الطواليت وفي la salle de bain كلشي. وهذا كنغسل به الفران، كاع داكشي اللي كيبقى محروق في الفران لتحت. كنخلي الفران حتى كيسخن واحد شوية ومن بعد كلشي كيطير. صافي، ما بقى والو. صافي، شفتوا معايا كلشي في ال sac، هما راه خوا. الا بقيتو حتى الاخر ديال الفيديو كنقول لكم شكرا بزاف، وغنخلي لكم الانستغرام ديالي هنايا باش تدخلوا عندي تابوناو، باش نبارطاجي معكم les produits اللي شفتهم دابا في الانستغرام، غادي نستعملهم وتشوفوا الفرق داكشي. المهم، عجبني اليوم راسي حيت طلعت لكم بحله جديده. الا بغيتو نبارطاجي معكم شي حوايج اخرين ولا شي مواضيع اخرين، ولا بغيتو تسولوني ولا اللي كان، commentaire و abonnez abonnez، partagez la vidéo مع صحاباتك وحباباتك. يلا بسلامه بسلامه البنات، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.